كتمانك لمشاعرك دي أسوأ حاجة ممكن تحسها. لما تبقى قدامك الحاجة اللي انت بتحبها وانت مش قادر تدخل تكلمها او مش قادر ان انت تدخل تقول لها ان انت مفتقدها او انت ليه بتعمل معاها كده، او حقيقي ده اصعب احساس انت ممكن تحسه. ما تبقى قدامك الحاجة وانت مش طايقها، وخصوصا لو انت كنت من الشخص اللي دايما بيعاتب، هتحس ان انت نفسك مكسورة قوي وان هو مستنيك انت اللي تكلمه كالعادة. هو متعود ان انت اللي بتصالحه وانت اللي بتراضيه، متعود ان هو يشوفك بتعيط ومكسور قدامه، بس انت اللي عودته على ده. فوق لنفسك وبطل تعود الشخص اللي قدامك على الحاجات اللي بتأذيك والحاجات اللي بتضايقك، وزي ما انت بتحبه يديك نفس الشعور يبلاها.